كيف جاوك الفداوس؟ مفرقين حبه على حبه، ياك؟ مفرقين حبه على حبه. نتينا العائلة ديالي قد قد الخلا وفرقتيهم كاملين، هاد بقات لك في الفداوس والراوس كترشهم. عمر. نعم. بحال ما الا مت انا غادي تطلل عليا. وهاديك الشيء الا خلاتني المدام. كان باقي شكون هذا؟ الو اماما، كيف انتينا؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. جبرتينا جبرتينا، خارجين. عمر، ها هو عمر. عطيها لي انا، اش كنعطيها لي؟ حيتاش هادي ماماك. مرضي. واخا. الله يرحم بابك، هاو داود شوية يخرج صاحبي، الله يعزك، الله يرحم بابك، الله يرحم بابك مرضي. السلام عليكم عمي طه. وعليكم السلام. عمي طه. كنتي؟ لاباس؟ مزيان. بخير. لاباس عليك؟ الحمد لله عمي طه. العيد الحاج. عيد الحاج يا عمي طه. ايوا كنعاود ابني. الله العظيم الحمد لله عمي طه. الوالد كيف نوا؟ الله العظيم الحمد لله عمي طه، واخا عيان كنت غنجيبو معايا ولكن عيان مسكين. ياك ابني، وعلاش عاد تجيبو عندي هنا ياك دابا؟ عمي طه، انا ناوي الحلال وماشي طالب راغب في تبنتك عمي طه. قول لي الطالب راغب وابني، شو دابا واش قادر على العدول بعدا، فلوس ديال العدول؟ الحلال عمي طه قادر. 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 العدول دابا 3500 درهم ابني. وان شاء الله عمي طه ما تما. يا وجيب انت اللي بغيتيهاش مني فيهم، الكبيرة ولا الصغيرة ابني؟ الصغيرة عمي طه. والصغيرة انت عارف باقا كهاد القرا، وهادي دابا الصداق ديالها غيكون غالي شويه، 3 ملايين ابني. الكبيرة شحال طرف فيها عمي طه؟ عرفتي كيما كنتينا وبابك قال لك. اش كيعمل هذا؟ واش كيتريني؟ واش كانوا شادين عليه في بلاصة ولا؟ بلاتي يا صاحبي، بلاتي يا صاحبي، واش والله واش الطريقة اللي كتريني بها، الطريقة اللي هذه شي هاد l'entraînement اللي عملتي حتى شي حاجة ما صحيحه فيهم. علاش؟ ماشي هذا كيترينروا الناس اصاحبي. وانا رياضي قديم انا، يعني وقفت واحد 3 سنين وصافي، ماشي شي حاجة كبيره. وقفتي 3 سنين؟ اه، اليوم النهار الاولاني يعني. 3 سنين وكترينر هيدا؟ وكيفاش غنترينا؟ ترينر بالعقل، ترينر غير بشويه. مثلا تيني كترينر كتبقى تعمل هيدا، كتبقى تعمل هيدا، كتبقى تزعزع بكمالك. لا، بشويه، خصك الجسم ديالك خصو يبقى ثابت، واللي مهم هو الوزن. الوزن خصو يكون خفيف، اقل من الثقل اللي كتقدر عليه تينا، باش ما يوقع لكش التهاب عضلي وتفرعش المفاصل ديالك. وانا كنترينر قديم اخي سليمان، زعما ماشي شي واحد جديد اصاحبي، واخا ريحنا 3 سنين. واخا قديم، يعني غبتي 3 سنين رجعتي مبتدئ. دابا شنو خصني نعمل انا؟ دابا خاصك تبدا بالوزن خفيف بزاف ويكون عندك تكنيك. ولا اجي عندي وانا غنبدا معاك من الاول حتى الاخر. صافي. ما تخمم من والو. دابا هادي كيفاش غنضرب انا؟ دابا هذه غتضربها، غتشبر، غتنقص الثقل. هذا مثلا غير واحده. انا خصني نرجع ديك العضلات اللي كانوا عندي اخي سليمان، انت كيفاش كانوا، دابا انت كيفاش رجعت اخي؟ هادي ما عندها مني والو. وهاد العضلة هذه السيمانة الاولية ضرب غير بالخفيف، والسيمانه الثانية غترجع العضلة كما كانت عندك. صافي، يعني شوية بشويه. شوية بشويه. تحياتي، اسمح لنا. كون هاني اخي عمر اخي. نمشي ندوش انا، ساليت من الرياض، كرهت الرياضة. صافي اخي عمر اخي. مالك لالا؟ دابا ساعة مصوني عليا، غتعمل لي المشاكل مع مولات الدار ولا؟ دابا ساعة صوني صوني، الله يهديك، شنو هادشي ديالك اصاحبي؟ مع من كتهضر؟ عطيني نهضر معها انا. هاي المشاكل. الو، مالك لالا؟ مالك بلبلتينا صداع؟ مالك تصوني لي على راجلي؟ شنو شفتينا مفاهمين؟ صافي بغيتي تفرقنا مع بعضيتنا؟ بلوكي هاد النمرة وعطينا التيساع، هاك بلوكيها. مشاكل هذا. شكون هادي بعدا؟ يماك. صلي. عاونونا عاونونا، الله يجازيكم بخير. 200 درهم، 100 درهم ديالك، 100 درهم ديالك. بصح. شنو 100 درهم؟ 100 درهم. دير 100 درهم. سيدي سيدي. ما عطاني والو، ما عطاني والو، ما عطانيش يا صاحبي. انا يدي بقى خاوي. ما عطانيش، ما عطانيش، ما عطانيش، ما عطانيش. والله الا خليتهم كيدار تكلاحت عليهم جوج بيهم والله. اجي نوريك البلاصة ديالي اللي جوزت فيها حياتي، وان شاء الله انت اللي بغيتك تكون فيها حياتك كامله. جلس. هذا الوالده صاحبي فهمتيني. جلس نعلمك، جلس. انا دبر. واش هذه هي الكورسات السعيه انا بني؟ كاش انجلس. ربع بحالي. ربع. ماشي اللي بهاد اللبس بحال عطاها من الوالد. وهذاك الشيء اللي بان لي انا. جلس وقول، قول، عيط، طلب. واش غنطلب؟ طلب الناس، طلب الناس. هيدا يقول لهم عاونوني انا، الله يجازيكم بخير، عاونوني انا حياتي ما عنديش الصعب الضوء هذه، عطيوني شي بركة في سبيل الله يا رب. عاونوا الحبايب شي بركه، ما عندوش. ويعاونك ليك سيدي، خصك تطلب على راسك. شحال نبقى لك انا؟ شحال نبقى لك انا؟ انا واحد النهار نجي وغنموت، وهاد الحرفة هذه غتضيع. وشحال لك هذيك الفيلات باش طلعتها؟ الوالد خاصك تعرفني، راني جوزت concours الوالد، شحال بغاو يقبلوني. اخي قبلوك، انا ما صار داكشي. واش 7 ملايين في الشهر يا خصك 8000 درهم ولا 7000 درهم؟ ابني، ابني، الله يهديك ابني، ما خصك تسمع لي. واش سحاب لك ديك الديور والطوموبيل اللي كتركب بها وتمشي بها للكليه، سحاب لك بالخدمة ديالك ولا بالقرايه ديالك؟ ابني تعلم، تعلم بيا. شي بركة عاونوني في سبيل الله، شي بركة عاونوني في سبيل الله، هكذا خصنا. هيداك ابني، هيداك. راه السعايه الا ما غناتك تسترك. هذيك الصنعة ها الوالد، الصنعة. وانت هادي راه صنعه يماك، امشي نوض عليا. صافي. والله دات في ولادي انا، ما والو، غنجبر الحرفة ديالي. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا معلم، شحال كتعدل هادشي هدايا؟ اللي كتب الله. شحال؟ 5 دراهم كتعدلها. 9 دراهم. صافي، عملنا شي 6 دراهم شي نص، الله يرحم يما. دابا كيتقلوا. يا صافي، انا غنمشي وين؟ الله يرحم باك. وشي معلم ديك ولا باقي؟ باقي ما كيتقلى. غيتفك ثقيلة معلمه. وانا خاي محمد، رانا ديك نصيوص الخاوه. باقي دابا يتحمر اخي. عاو باقي كيتحمر عاو. ثقيلة وديك البوطه ثقيلة عندك اصاحبي، ما خصناش انا المرا ديالك ولا مشي من راسك.